بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد. ما زلنا مكملين مع حضراتكم في شروحات ويندوز 11. النهاردة هنتكلم عن طريقة عمل باسورد للجهاز في ويندوز 11. أحيانا كتير بيكون الجهاز عليه ملفات خاصة، أو عندك أطفال صغار في البيت ممكن يعبثوا بالجهاز، فبتضطر إن أنت تعمل باسورد ما حدش يقدر يدخل على الجهاز الا الناس اللي هي محل ثقة او حضرتك بس، علشان تقدر تحافظ على ملفاتك ومستنداتك سواء كنت في العمل او سواء كنت في البيت. طيب احنا دلوقتي معظم الناس بتشتغل على ويندوز 10 ويندوز 11، فهنتكلم على ويندوز 11 بما انه يعتبر احدث نظام تشغيل. ازاي نعمل عليه باسورد؟ القوائم والنوافذ فيه بتكون مختلفة شوية، والطريقة بتكون مختلفة شوية، لكنها بتكون بسيطة. كل اللي عليك انك تتابعنا لاخر الفيديو. فيديو بسيط وسهل ومختصر. بس قبل ما نبدأ ان شاء الله، دعمك لنا باللايك والشير وتعليق لو حضرتك عايز تستفسر عن حاجة. يلا بينا نبدأ على بركة الله. اول حاجة هنختار كنترول بانل اللي هي دي يا حضرات، هندوس عليها دبل كليك، هتظهر معانا نافذة بالشكل ده. من النافذة ديت هنختار يوزر اكونتس، يعني حسابات المستخدمين. هندوس عليها كده تكة واحدة، بتظهر معايا نافذة بالشكل ده يا حضرات. هنعمل ايه هنا؟ بيقول لي هنا make change to my account in PC settings. بيقول لي لو عايز تعمل اجراء تعديلات على حسابك الشخصي في الكمبيوتر. هندوس عليه، هيفتح معايا الصفحة دي يا حضرات. هنختار منها على الشمال حاجة اسمها accounts، هتفتح معايا صفحة تانية بالشكل ده يا حضرات. هنعمل ايه هنا؟ هنختار sign in options، وهنختار من هنا في الصفحة ديت باسورد. لما بدوس عليها كده بيفتح لي نافذة جديدة مكتوب فيها ادود، يعني اضافة. هندوس عليها كده هتظهر معايا النافذة دي يا حضرات. احنا كده خلصنا. في اول حقل او اول مستطيل من اعلى اللي فوق ده يا حضرات نيو باسورد، بيقول لي اكتب باسوردك الجديد. هنا كونفيرم باسورد، يعني تأكيد الباسورد. اما في الخانة الثالثة او في الحقل الثالث باسورد هايند، يعني لو انا عايز اكتب كلمة تفكرني بالباسورد اللي انا نسيته، يعني ممكن اكتب اسم او رقم، مفيش مشكلة. طيب انا هعمل باسورد كده مع حضراتكم علشان نطبق عليه. هنأكد الباسورد، هنكتب هنا مثلا ربيع، هندوس نيكست. طبعا ده اسمي اللي انا كاتبه وانا بنزل الويندوز، ربيع الموجي. بيقول لي هنا فينيش، يعني انت كده خلصت. كده لو انا عملت ريستارت للجهاز وجيت افتحه من تاني هيطلب مني الباسورد. هصور القطعة اللي جاية او المقطع اللي جاي ده بالموبايل علشان هيكون الجهاز قفل، فمش هعرف اسجل الشاشة. هنخرج بقى من الحاجات دي كلها. طيب انا هقفل الجهاز مع حضراتكم دلوقتي، او هنعمل له ريستارت، اعادة تشغيل، ونشوف هيطلب الباسورد وازاي هندخل الباسورد ونخش على الجهاز من تاني. عملنا للجهاز ريستارت. زي ما حضراتكم شايفين طالب الباسورد اهوت، هنكتب له الباسورد هنا. طب لو انا كتبت له اي حاجة غلط هيخش؟ تعالوا نجرب كده. هندوس انتر، بيقول لي الباسورد غلط. طيب نحاول من تاني، اكتب له الباسورد الصحيح المرة دي وندوس انتر. تمام كده دخل اهو يا حضرات، مفيش فيه اي مشكلة. طيب دلوقتي احنا خلصنا الجزء الاول من الدرس بتاعنا. انا عملت باسورد اهوت وجاء عليا الوقت انا عايز اشيله لسبب ما. هنشيله ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. هنعيد نفس الخطوات من تاني. كنترول بانل، يوزر اكاونت، اجراء تعديل على الحساب الشخصي، اكاونت، ساين ان اوبشن، باسورد. لو تلاحظ كلمة ادد اتغيرت هنا وبقت تشينج، يعني لو انت عايز تعمل تغيير.
طيب هندوس عليها كده ونشوف ايه اللي جالنا. هو طلب هنا يا حضرات الباسورد، هيطلب طلب الباسورد الاصلي اللي انا كنت عليه. لو انا عايز اغير الباسورد هنكتب الباسورد القديم هنا وهندوس نيكست. قدامي صفحة جديدة علشان اكتب فيها بيانات الباسورد الجديد. طيب انا دلوقتي لو كتبت باسورد جديد هنا هيعتمده وهيلغي القديم. طيب انا عايز الغي الباسورد خالص، هنعمل ايه؟ هسيب الحقول دي فاضية كده يا حضرات وهقول له نيكست وبعدين فينيش. يبقى كده لغى الباسورد والجهاز هيفتح عادي من غير باسورد. بالشكل ده يا حضرات نكون عرفنا ازاي نعمل باسورد وازاي نغيره وازاي نلغيه. اتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، والى هنا نكون قد وصلنا الى نهاية هذا الفيديو. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.